بس فينا نطلب منك طلب؟ تكرم عيوني. فكلنا تنشوف ال six pack. واحد، اثنين، ثلاثة. إذا دعد وعم تتنقوز. ستة. دعد عم تتنقوزي؟ ملعقة على الصبايا. خلص ما بعرف، يعني أول مرة مش قادرة أعبر شو حسيت. يا دعد على أساس ما بتحبي وطلعتي بتحبي ومكترة يا دعد. ودخلك شي بجنن.